خلي بالك يمي. اليوم نحن على أسوار الخضراء. خارج الخضراء اليوم باكر نطبيها، وين يفلت من شعبنا القال ما ننطيها. خارج الخضراء اليوم باكر نطبيها، وين يفلت من شعبنا القال ما ننطيها. اليوم نحن على أسوار الخضراء، وغدا سيكون الشعب فيها. اليوم صرح مقتدانا الشعب جر انفاسه، الطاغ مني دش يخلصه وبعد حطه براسه. اليوم صرح مقتدانا الشعب جر انفاسه، الطاغ مني دش يخلصه وبعد حطه براسه. وعلي كل اهل السياسه ما تساوم داسه، وعلي كل اهل السياسه ما تساوم داسه. الحيا صاحوا هتف وسط الجمع، والكون كله يستمع، نتبرى من عندهم شلع. إيه حيا صاحوا هتف وسط الجمع، والكون كله يستمع، نتبرى من عندهم الشلع. تعاطفوا معنا او انتمى الينا، ماكو فرق، كلهم شلع، ماكو فرق، كلهم شلع. هواي عندنا حلوق لكن صوتهم ما ينسمع، وانت صوتك سيف فخرة وشف على اللي يمسح دمع. هواي عندنا حلوق لكن صوتهم ما ينسمع، وانت صوتك سيف فخرة وشف على اللي يمسح دمع. بيوتهم فاقت عليهم من قلت كلهم شلع، بيوتهم فاقت عليهم من قلت كلهم شلع. اي والله هاي السرايا بخدمتك، منتظرة بس حكايتك، تمحيها كلها وداعتك. ها اي والله هاي السرايا بخدمتك، ها منتظرة بس حكايتك، تمحيها كلها وداعتك. اليوم أعلن أن أي أحد من أفراد الحكومة لا يمثلني على الإطلاق، بل هو يمثل نفسه. باكر الخضراء نطبها وبيننا وبينك شبر، وحيل بنداس اليتامى نذلك قبال القصر. باكر الخضراء نطبها وبيننا وبينك شبر، وحيل بنداس اليتامى نذلك قبال القصر. قاعدة ما عدنا وعطا وتحزمه ولد الصدر، قاعدة ما عدنا وعطا وتحزمه ولد الصدر. بقينا العال بينا وما درى، سطرتنا ما ترحم ترى، ضربتنا ضربة حيدرة. اي دقينا العال بينا وما درى، اي سطرتنا ما ترحم ترى، ضربتنا ضربة حيدرة. أداء علي الدبيسي. الكلمات رعد الدراجي. إن المنتج والموزع الوحيد لهذا العمل حسين العقالي. البث الشبكي والتوزيع حيدر هاجر. حيدر هاجر.